كاين زوج نوع، كاين اللي راهم déjà موجودين رانا نديرو في la réhabilitation، اعاده التاهيل. كاين واحد اخرين هذوك وحدهم اللي رانا نشئوهم déjà، واش عندنا نحضروا عليه. C'est pour ça ناكد على النقطة هذه. او شفت راك تقول لي c'est des arbres centenaires، même كان درك نغرسو وقتاش يكونوا عندنا؟ واش عندنا déjà نحضروا عليه، نعاودوا ناهلوه برك، اعاده التاهيل. اثنين، نزيدوا نخلقوا المساحات الخضراء كما ذكرت. C'est pour ça جا التعديل من اجل اعاده التصنيف، والثاني على المستوى الولائي. كل هذا باش يسمح باش نحققوا تعهد 33، تحسين الاطار المعيشي للمواطن. واثنين، الاجراءات اللي sociales حنا نمدوها ولا l'adjudication ولا للمقاولين بدفتر شروط، احتراما للاجراءات القانونيه، هو يخلق مناصب شغل ويحافظ على هذه المناطق. واثنين، المواطن تاع عين تيموشنت ولا مواطن ولايات واحدة اخرى عنده وين يروح يشم شوية هواء، وين ينحي شوية على قلبه، وين يبدل شوية الجو. هما مهمين. حنا قرينا وشفنا même كي رحنا نديرو، يعني باش يكون على بالكم، تعديل تاع القانون المتعلق بالمساحات الخضراء، جبنا معنا علماء النفس اللي يفهمونا. اخي هكا سي المدير تاع التنوع البيولوجي، جبنا علماء النفس باش علاش درك انت تجيب واش يقول لك مواطن، علاه هو يبني لي l'usine ولا يبني لي حاجة واحدة اخرى، علاش يدير لي انا المساحات الخضراء؟ جبنا des psychologues اللي يفهمونا le rôle des espaces verts. كي تشوف مسكين واحد retraité عنده خرج من l'appartement تاعو ما عندوش وين يروح، يروح ال marché يقضي ومن بعد يروح يلعب، يروح للقهوة ولا يجي يمشي شوية يقعد يستنفس. C'est un équilibre، وهذا عنصر مهم ويعني يدخل دائما ونعاودوها في استراتيجية وزارة المال. شكرا، يعطيك الصحة.